وعلى رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حضرة صاحب السعادة وأصحاب فضيلة العلماء والمشايخ وإخوة الحضور، أريد أن أقدم أمامكم كلمات وجيزة حول الموضوع لا بد من العلم ودور الأزهر الشريف في نشر العلم. فادعو الله تعالى أن يوفقني لإلقاء كلمات صحيحة. آمين. أيها الحضور، إن العلم شيء لطيف ومحبوب جدا، والحاجة إليه شديدة، وحدوده وسيعة، وأسبابه عريضة، وأنواعه متعددة، ومناهجه مختلفة، وفضائله كثيرة لا أستطيع استيعابها، ولكن أحاول أن أذكر بعضا منها مستعينا بالله وبتوفيقه. فمن فضائل العلم أثر العلم نور فينور صاحبه، وأثر العلم تفوق فيجعل صاحبه متفوقا، وأثر الجهل تخلف فيجعل صاحبه متخلفا، وأثر العلم كرامة فيجعل صاحبه كريما، وأثر الجهل ذلة فيجعل صاحبه ذليلا، أثر العلم شرافة فيجعل صاحبه شريفا، وأثر الجهل فساد فيجعل صاحبه مفسدا، أثر العلم سلامة فيجعل صاحبه سالما، وأثر الجهل إرهاب وتطرف فيجعل صاحبه متطرفا ومتشددا وإرهابيا. فلذا حث الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد على طلب العلم في مواقع كثيرة. مثلا قال الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وكذلك حتى رسولنا صلى الله عليه وسلم على طلب العلم بقول: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وقال: إنما بعثت معلما. ويا أيها الإخوة، ومن الحقائق ألا يتحسن أحوال المسلمين بدون العلم. إن المسلمين يتخلفون عن العلم ما داموا يتخلفون عن كل في كل ميادين والمجالات ما داموا يتخلفون عن العلم، لأن العلم سبب لمعرفة الأشياء، فلا يمكن لنا أن نستخدم الأشياء بدون معرفتها، فلا يمكن التقدم والرقي بدون استخدامها. فيا أيها الإخوة، وهناك شيء عظيم، هناك شيء عظيم وهو عندما يأتي العلم يخرج التطرف والإرهاب والتشدد، وعندما يأتي الجهل يأتي التطرف والإرهاب والتشدد. لماذا؟ لأن التطرف والعلم لا يجتمعان في قلب واحد. عندما يأتي العلم يخرج التطرف. فلذا تلعب جامعة الأزهر دورا بارزا في نشر العلم، في نشر العلوم الإسلامية والعلوم العصرية والحديثة، ويمثل دورا هاما في خدمة العلم في كل العالم، ويبعث علماءنا وشيوخنا، ويبعث جامعة الأزهر علماءها وشيوخها وأساتذتها إلى أنحاء العالم لنشر العلم. وكذلك
إن الجامعة الرحمانية هي تهتم أيضا بالعلم اهتماما بالغا، وتعتني بالعلم وتعتني بنشر العلم اعتناء للغاية. فلذا يجب علينا أن نهتم بالعلم، يجب علينا أن نعتني بالعلم ونبذل جهودنا المكثفة في طلب العلم. أخيرا أدعو الله تعالى أن يوفقني وإياكم لطلب العلم، آمين يا رب العالمين.